شوف صيدنا اليوم اربع عصافير، شوفوهن. هذا واحد. وين اللي براسه؟ وين اللي براسه؟ هذا اللي براسه، شوفوه بدا بين راسه. شوفوا يقول جسمك شو ما ابي، لا ابي طقه لا هاي. هذا اول زرزور، اول زرزور طقيناها. شوفوا، اي هذا عباس، هذا. لا، ذاك راح قدام. هذا، شوفوا الشباب. لا، مو هذا، هذا يمكن، لا، هذا. شوفوا يا شباب، هذا اول ما طقينا بهاي الشجرة. شوفوا هذا كبير، هذا عباس. هاي الجسرية، شوفوا هذا توت، هاي الجسرية. اذا اليوم صيدنا، خلنا بعد شوف، بعد وقت. هسه الساعة ب3:53 تقريبا، ب3:45. يلا شباب، هاي اليوم صيدنا، شوفون أربعة. هذا واحد، هذا اثنين، هاي ثلاثة، هاي أربعة. Bye bye شباب، الله وياكم.